انت ما رضيتش. معلش ما تخافش. مش عارف يا حبيبي، ما تخافش. معلش هفهمك. انا عارف انت مش فاهمه اي حاجه. انا مش عارفه، انا استغربت، زقيته ووقعته واتعاملت معاه معامله قاسيه جدا. يعني حتى لو هو ايه شكله ايه اتعاطف معاه. الحمد لله الحمد لله. بس انا مستغربه الحاله، بعد ما كنت بتضرب وبتعمل دخلته، ده انت كنت قرفان، حتى لو انا مسكته كنت قرفان. لا الموضوع كان صعب، بس هم بيتدخلوا في حياة الناس. مش عارفه، الناس حشريه. ايوه لو كل واحد يبقى في حاله هيبقى احسن. اتعرضتي فاهمه طبعا الناس والدنيا هي السبحه بتاعتي فين؟ على الترابيزه جنبك. انت عارفه الشريط ديت، انت عارفه ان انا بحب الخير كلنا بنحب الخير لبعضينا، بس الناس حقودة، عارف، تحس ان هم ايه باصين لكل اللي طالع واللي نازل واللي رايح واللي جاي. النميمه دي مشكله صعبة والله، مش عارفة، لا حاجة صعبة بقت في الزمن ده. الحمد لله. ده حتى البرتقانة مش عاجبها شكلها. الباب بيخبط. مين اللي بيخبط؟ مش عارف، شوفي مين كده. اديني كده شوف. طنط بالله عليك يا طنط، عشان ما اكلتش اي حاجه من الصبح عايز اكل. ده في واحد عاوز ياكل. ده مين يا حبيبي؟ انا يا عم قاعد هنا تحت العماره. طب بتعمل ايه تحت العماره؟ شحات يعني على تشردت نبي ابني. اديله اي حاجة، اديله اي. من الشارع وتفتح الباب. معلش شوف عاوز ايه طيب. يا ناهد في ايه؟ معلش. عايز ايه؟ عايز يا ماما اي حاجه تاني متبقيه من الاكل عندك منظره اكلها. عامل ازاي؟ معلش، شكله عنده ما هو مكروه. بقاله كتير ما اكلش، شكله بقالي يومين والنبي. شكله مكروه. معلش يا محمد، نديله انت اي مديتي حاجه. ايدك حطيتي يعني مسكتي ايده ولا انا ما عملت حاجه؟ مسكتش حاجه، انا فتحت الباب ما مسكتش حاجه. انت عايز ايه؟ انا عايز اعمل برتقال. واللي طلعك هنا؟ انا جعان والنبي. طب البرتقانه طيب دي اكلها. برتقانات ايه؟ خد يا هناك حبيبي، دي؟ خد يا حبيبي برتقانه يعني. ماشي يا عم، شكرا. حرام عليك، اديها له اديها له، حرام عليك يا محمد. والنبي يلا اعتبرني زي ابنك. ابني؟ ايه اللي جابك لابني؟ يلا ايه ده؟ قوم والنبي يا عمو. قوم ما تجيش عمو هنا تاني. يا عمو مش ابني. في ايه؟ في ايه؟ ايه اللي بتعمله ده؟ ايه اللي حصل؟ افهمك. تعال تمام يا عمو. تعال، ما تخافش ما تخافش. تعالى يا حبيبي، انت هتدخله؟ بجد؟ مش مصدقه ان انت هتدخل الواد، انت كنتش راضي. تعالى يا حبيبي. اقعد يا حبيبي، اقعد. اقعد ما تخافش. اجيب له اكل ما بقى عشان تخافش. شكله جعان. ما تخافش، اضحك بس يا اضحك، ما حبيبي تخافش. لا يا عمو انت اضحك ضربتني. وانبسط انبسط انبسط ليه؟ لما تعرف الحقيقه. معلش يا حقيقة حبيبي. ايه؟ في ايه؟ صدقني لما تعرفي هتعذريني. اكل ليه؟ مش انت ما رضيتش؟ معلش ما تخافش. مش عارف يا حبيبي، ما معلش. تخافش. معلش هفهمك. انا عارف انت مش فاهمه اي حاجه. انا مش عارفه، انا استغربت، زقيته ووقعته واتعاملت معاه معامله قاسيه جدا. يعني حتى لو هو ايه شكله ايه اتعاطف معاه.